ما شاء الله. يا شلونها؟ والله شنو عيني كيكة. شوف راح تاكلون حلاوة الجزريه من ايد ام الحجية. بس شنو اهم شيء لمن اتذوق لا حد يحكي علي. لا بالعكس. احنا هم مطرت علينا، يعني نجي ناخذ لنا فره تقعد تمطر 3 ايام. صرنا تريد الحجية تتمشى شوية ما نقدر من وراء المطر، بس المطر خير. الحمد لله خير. يعطيكم الصحة وبركة. والعافية. يمه شلونك؟ الله يعافيك حبيبي. السلام عليكم حبايبنا، ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامه وعافيه ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. شوفوا عين الجو شلونه، شوفوا ولا وقف المطر. باع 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 محمله زين، صار 3 ايام المطر ما وقف. شنو نركض؟ خلينا نتمشى بعد شوية، لان نجي ناخذ لنا فره هالشكل شوية على مود شوية اللياقة للحجيه، شوية تتمشى بالحديقه وتقوم الزخ. هسه ما قاعد الزخ، هسه قاعد يعني شلون المطر، شوفوا شوية شوية هسه حتقوم، شوفوا شوية شوية هي اول تزيد شيء السرعة. ايه بعدين باي. تعصب. باي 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 باي. احنا شنو؟ بعدين تعصب. احنا بصف السقيفه، شوفي اي كملي كملي كملي، امشي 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 لحد ما نوصل للسقيفه. اذا زختها نختل. انا عاود بس ما تتبلل، عاود لا تمرض ام الحجي، لان المطر ما قاعد يوقف. اقول لك يمه، بمناسبة هذا المطر والدنيا باردة ثلج، شو حتسوي لنا اليوم؟ اليوم راح نسوي حلاوة الجزر. حلاوة الجزر، هاي شو يسموها، جزريه يعني؟ ايه. اي زين. والله قامت الزخ حجية، لازم شنو لو نركض لو نلحق لو ما نلحق. خير خير ان شاء الله. ان شاء الله خير. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تعال شوي هيك اعطيني ايدك تتزحلق. صلوا على الحبيب حتى القلوب الطيب. صلوا على الحبيب حبايب، خلي قلوب الطيب، ربي يحفظكم ومأجورين الجميع. زخت والله. اللهم صل على محمد. شوف الدنيا شلون صارت، ماكو هسه توقف 5 دقائق نطلع على السريع نتمشى، ترجع تزخ نختل. مطر خير. اي والله مطر خير هذا جميع العالمين. ودرجة الحرارة اليوم 0، يعني برد مو طبيعي. شوفوا الصحة والعافية. الله يعافيك. لحقنا يعني شوية نتمشى. اي والله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بركة وخير ان شاء الله. ان شاء الله، لانه بتمطر فنختل، يعني ما نزخ، تنقط شوية نطلع نتمشى، يعني قضينا لنا شوية يعني نص ساعة. هم ندعي ماشي لهم اليوم. بالخير والصحة والعافية والسلامة، كل شاء شيء الله. هم يتمنوه. ان شاء الله. والدنيا اليوم تمطر، وان شاء الله دعائنا ودعائكم ان شاء الله مستجاب. ادعوا لنا حبايب، الله يعطيكم الصحة والعافية. يلا افتر حتى نشوف هنا المكونات. يلا بسم الله. حلاوة الجزر، مكونات. هنا 1.5 كيلو جزر، طبعا سلكته، شوف حتى إيه. يصير اسهل علي واسرع. هنا نص كوب دهن حر حبيب قلبك. سمن بلدي. سمن بلدي. هنا نص كوب زيت، هنا كوب شكر، هنا نص كوب نشا، هنا نص كوب مي على مود النشا، خاشوقة وسط هيل مطحون، هاي هنا قليل من الملح، هنا ربع خاشوقة من هاي الخاشوقة لمندوزي، وربع هنا على مود الشيرة. على مود القطر يعني. إيه. هذا القطر له هاي زين. كوبين شكر. وهذا الشكر هو السكر. إيه. نخلي وياه كوب مي. ان شاء الله، وكوب مي. إيه. يلا خلينا نبلش باول شيء. هسه شنو؟ أول شي هاي الجزر احنا سالقينه، بس نطحنه يكون أسرع لنا حبايبنا. لما يكون مسلوق يكون أسهل علي، لأن من ما يكون مسلوق لما كل ما نقصه واحدة تتطاير، يعني تكون قوية شوية، تكون قوية على ست البيت. هسه هنا بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شلون بساع. اي. هسه ننزل الأطراف حتى كلها تندمج سوا. هو الواحد بس يتعلم الشغلة يقدر يسوي أشكال، يعني شوف هيك. اي. إيش قد سهلة. هاي حلاوة الجزر طبعا مشهورة بالنجف. النجف. كاظمية. كربلاء. همين، كربلاء، واكو شو اسمه، اكو واحد كان بالبياع. شارع 20 اتذكره كنت اجيب من عنده كلش طيب مالت الحلاوة الجزر. من الكاظم. من الكاظم، اي ما احنا كنا بعيدين بالبداية، كنا بالطوبشي قريبين على الكاظمية يعني. فنجيب من هناك، بس لما رحنا لمنطقه الشرطة صارت قريبه علينا البياع اكثر، فنجيب من هناك يعني. لا هي خلصت. يلا هسه افتر يمي. اي. حتى نروح نسوي الجزر على الطباخ. هسه حبايبنا هنا نخلي كوبين الشكر. وهنا نخلي اللمندوزة. نخلي كوب مي، خليته أنا حار حتى على مود السرعة. خليها هنا هسه شوية نحركها ونعوفها، نبلش بالجزر. بسم الله الرحمن الرحيم. على العين القوية. هسه نخلي الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه بس يحمى الزيت نخلي الجزر. دهن الحر خلص، رح نسوي جديد. يلا زين. اي صحيح، ماكو الشيشة ما موجودة. ايه هسه نسمي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على مود الجو بارد. اي. يعني يتأخر لما يحمى الزيت. اي والله صار 3 ايام يعني برد مو طبيعي. خلينا نقول هو هذا بالليل يعني دائما، يعني صار هاي شهر شهرين احنا الشتاء بلش عندنا. طبعا تاريخ اليوم 8/7/2025، اليوم الثلاثاء. هاي من ايام العراق تسويها، من ذيك الايام تسوين حلاوة الجزر. اي بس احنا مال السوق لازم نجيبها يعني. ام تسوي زلابيه بس هم نشتري من السوق زلابيه، مو؟ اي. تسوي بقلاوه، تسوي بسبوسه من زمان هم، لا بس هاي من السوق احنا لازم نشتري اعتيادي، تعرفون يعني. واحد هو طالع للسوق لازم يجيب له شيء للبيت، خاصة انا لما اطلع او اخوتي او هاي لما نروح لازم يعني نجيب لنا شيء ويانا، ما ندخل بايدي انا فارغة يعني، مستحيل. احلى شيء. اي احلى شيء فعلا. بس راح اخلي الملح. بس هي يعني هي حلاوة مثلا، شو العلاقة الملح بالحلاوه؟ هذا السؤال مالتي. اكو لها علاقة يعني انه قليل من الملح نخليه ويا حلاوة الجزر؟ هو ملح قليل يعني، ما ياثر. ما انا اريد اعرف الفائدة مالته، انه الملح قليل شنو الفائدة بالنسبة لحلاوه الجزر؟ يعادل الطعم، يعادل الطعم. يعادل الطعم. زين. انت بس تريدين مساعدة يعني توصل للتحريك القوي، انا يمك. هاي يصير شغلتي هسه. حجية قاعد تسوي بس شنو الاساسيات، يعني قاعد تضبط الاساسيات، بس بعدين لما يصير الشغل التحريك المضبوط انا يمها. الله يخلي لنا اياكم انت واخوتك ان شاء الله، ويرضى عليكم ويرضى عليك ويوفقك. الله يخليك حجية، احنا ماشيين ببركة دعائكم. هسه هاي فارة هذا فار شو اسوي له؟ هسه نخليه هنا. ندير الشيره؟ ايه. okay. ديرها كليته، نزل ايدك. إيه. ماشت ايدك. هاي هي. يلا تعال اشتغل. يلا اجي دوري؟ ايه. اجي دوري عين انطيني. هاي هسه إيه. خلي لمندوزي. ملح الليمون. شوية مصطلحات تختلف بس شنو ان شاء الله احنا نوضحها دائما يعني. تعال في مكاني. ايه. صلى على الحبيب خلي قلوب الطيب. مأجورين ان شاء الله الجميع. صلى على محمد وآل محمد. شلون دا يجمد؟ اي. زين. هسه خلي الهيل. خلي الهيل. اي. حاضر. هاي يمك الهيل. يلا اليوم ان شاء الله بيها. حاضر. اذا بقى شيء بالماعون خليه. خليه okay. خليه هنا يعني؟ اي. اي okay. هاي هي. الشكر هذا إيه. خليك اياه دفعات دفعات، هذه على 4 دفعات. إيه. يلا يا بطل. ياكل الدجاجة بالشطل، كانت تقول لي دائما. الشطل هو اللي هو الشوكة، شوكه الاكل. ايه. شفت المصطلحات شوية عشان تختلف، يعني لازم نقول الخاشوقه اللي هي الملعقه. ايه. بس راح اخلي لك النار على الوسط. اي. الدهن الحر شو وقت؟ بالاخير؟ هسه بعد شوية. زين. يعني قلت له ايه على كيفك هم اذا حركت حتى على مود هم ما تتعب. لا حجي ما نتعب لا تخافين. شو ذوق كذا عبالي يعني على كيف عمود شو اسمه يعني شيء ثاني، بس لا تعب لا تخافين. طبعا راحت ام الحجية، شلون راح تطلع لكم حلاوة جزر؟ انا خطتها. امي ايدها البركة هي خلت المواد، بس انا خطتها راح تطلع شكل. قلت جتهم خلينا نغلس. هسه خلي الدهن. خلي الدهني حاضر. وقف اخلي لك اياه. شنو هذا جمد من البرد؟ من البرد جمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. راحة. راحة. اكو كم متابعة طبعا هم صار لهم فترة يعلقون على مود الزلابية، يقولون ما قاعد تضبط ويانا، ما قاعد نعرف نسويها، فان شاء الله نسوي لهم اياها ان شاء الله. اي ونسوي لهم بطريقة على مود شنو يعني يتعلموها ان شاء الله. هم تسوي زلابية محترمة حقيقة، يعني شيء مرتب، فبس ما قاعد تضبط وياهم، احتمال بالصب احتمال او بالعجنة ما اعرف يعني. فسوي لكم اياها ان شاء الله بطريقة سهلة و بتدللون. اي بسيطة يعني ان شاء الله، وما يكون خاطركم ان شاء الله الا طيب. بس انطيني النشا، انطيني المي على مود هنا. هاي النشا تفضلي. إيه؟ وهذا المي. انطيني هاي الدولكة الكبير. الدولكة هاي. إيه؟ هذا شوف هاي نزلتهن. اي احسن ما يصير الطاير. okay. بسم الله الرحمن الرحيم. ديرها؟ المقادير هاني. اشوف، اريد اشوف بالخاشوقة اكو شيء لازق جوا. شيكين عليه يعني. ايه. زين، حتى ام البيض لما نسويها، البيض لما تطقهن شو اسمه عمود لا تخرب، يعني تخليهن وحده وحده، عمود اذا تخرب وحده ما يخربن الباقيات. إيه. قصدي تسوي لكم شنو يعني يسموها كشف دلاله، عرفت شلون؟ ما تحريات. لازم تشيك الشغله قبل ما تخليها. زين. يلا هاي. بسم يلا. الله الرحمن بسم الله. الرحيم. هي شويه رادلها تحريك زياده، يعني شويه بيها التعب مالتها بهذا التحريك، فاذا انتم ما تقدرون تحركون، تعرف، الام خواتنا وامهاتنا بالمطبخ عندهم دائما الام ظهر، الام اكتاف. زين، دائما هاي موجوده عند النساء، خاصه يعني يشتغلون هواي بالمطبخ، فيا ريت تلقوا لكم احد من الولد بهاي الشغله يساعدكم، لانها فعلا يراد لها شويه طاقه وقوه، يعني مثل ما تشوفون واحد لازم يظل يحرك بيها ما يوقف. هم شوفهم اياها النار. اي حاضر. شوفي. النار وسط. لأن كانت كلش على الاخير. لا مو ناصيه، لازم على الوسط. ريح ايدك شويه. اي لا، ما انا ابدل يسرى ويمنى، قاعد ابدل. يعني مو شرط تضلك على طول. مو عمود لا تلشع او اي شيء يصير بيها. انا ما تعبان يعني، بس انا قاعد ابدل بايدي اثنيناتهم. يعني خليت شويه وهيك شويه. الشكل مالتها ما شاء الله يلمع. ايه. يعني شوفوا عسل. هيك راح يطول عليهم الفيديو. اي. بس سدت الكاميرا. اي شو اسوي؟ لما تجي على النهاية نشوفهم اياها. اي. الفيديو راح يصير طويل بهاي الحالة، ايش قد باقي؟ احنا صرنا ربع ساعة تقريبا قاعد نخوض به. يراد لها بعد ربع ساعة. بعد ربع ساعة؟ زين حبايب، خليني اكمل اني زين ونرجع لكم ان شاء الله. ان شاء الله. عمود لا يطول عليكم الفيديو صار كلش طويل. طبعا هسه مر 10 دقائق، شلون صارت ناعمة؟ امي قاعدة هنا، احنا قاعد نشتغل انا وياها، هي قاعد تغسل المواعين وانا قاعد اشتغل هنا. بعدنا مستمرين. باقي ايش قد يما؟ 5 دقائق تقريبا؟ لا 10. 10؟ زين. شوف شلون، شوف النعومة مالتها شلون صارت. يلا حبايب نرجع لكم بعد شويه بس نخلصها. شوف قامت تفصل. زين. الله يرضى عليك يا محمود، ريحتني شوي. حاضرين. يعطيك العافية. الله يعافيك. أما سؤال، طعمه غير الهيل نقدر نخلي طعمه ثاني يعني وياه يبين شنو طعمه، يعني فد شيء هيك مميز؟ نقدر نخلي مستكة. مستكة تصير طيبة بالمستكة. إيه. إيه. زين خلينا والله مستكة، خلي عمود اذوقها ويا المستكة. يلا حرك حتى تجيب المستكة. يلا خليها حركاني على ما تجيب ام المستكة وتجي. هاي انا طاحنها ويا الشكر. اي. لأن واحد يخلي شيء قليل، هذا هو المستكة. حلو. هاي حوالي 10 حبايات ب4 دولارات. ايه. غالية. ايه. بس حلو. هاي جابوا لي اياها من برا. زين. هاي شوف. ايه. شيء قليل. حلو. عاشت ايدك. ايه. حتى كل ما اسوي شيء يعني بيه مستكة. ايه. فما اقعد اطحن واسوي، هاي مطحون وجاهز. عاشت ايدك والله. الله يعطيك الصحة والعافية يا أمي. الله يعافيك. ايش احنا خلصنا تقريبا مو؟ ايه. هسه كل الزينة، هسه نطفي الطباخ راح نخليه بالقالب. يلا. بس نخليه فستق حلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هي هيجي خلصناها. هسه راح اخذ هاي النايلونة هنا. هي. الله ينطيك الصحة والعافية يا يمه. الله يعافيك حبيبي. هسه هيك خلصنا؟ هيك خلصنا، هسه نخليها 10 دقائق برا بالثلاجة ساعة ونرجع لهم إن شاء الله. إن شاء الله حبايب نرجع لكم بعد ساعة و10 دقائق. إن شاء الله. هاي رجعنا لكم حبايبنا، هسه مرت ساعة. يمه؟ إيه ساعة. يلا خلينا نشوف النتيجة. هاي الساعة بالثلاجة بالفريز. بالفريز. أول شيء خلي أشيل النايلون من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هيجي ما شاء الله. يا شلونها؟ والله شنو عيني كيكة. شوف كيكة، هذا الشغل العدل يعني. عشان اللمسات الاخيرة مال ام الحجية. شنو عيني يمه راح تاكلون حلاوة الجزريه من ايد ام الحجية، بس شنو اهم شيء لمن اتذوق لا حد يحكي علي. لا بالعكس. والله شغل عدل والف عافية ان شاء الله. زين هسه شنو نريد؟ احنا نريد قطعه نقصها من هنا. اي والله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف عيني ما شاء الله ما شاء الله. طيب هنا اي شوف شوف اي هذا شغل عدل والطعم اكيد راح يكون خطير. يلا خلينا نتذوق. عيني هسه نتذوق. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني شوف شلون تنقسم، فشي مو طبيعي، قطعة كبيرة والله. بسم الله. الحلاوة روعة، كمية السكر كلش ممتازة، الطعم رهيب، ويا المستكة، ويا المستكة رهيب، ويا دهن الحور. انا شو اسمه، والشكر مالتها مو يعني مو قوي. انا احب الشكر يكون السكر يعني الدرجة مالته معتدلة، هذا معتدلة كلش، تنقسم بسلاسة والامور طيبة. هاي لو تبقى لثاني يوم تصير ازيد تلبس يعني. ايوه تنطي نفسها. بس هم كلش لازمه، كلش قوية، بس لو تبقى ثاني يوم هم يعني تصير ازيد قوية. اي بعد باكر احنا هم نجربها ونذوق. هذا هاي شو اسمه، اذا صارت كلش قوية شيسيها مثل النوقه ونبيعها. يعطيك الصحة والعافية يمه. الله يعافيك. عاشتك والله. ان شاء الله يجربونها وتنجح وياهم وياكلونها بالف عافية. ان شاء الله حبايبنا، مثل ما قلت لكم ام الحجية، وشغله سهلة يعني بسيطة، مو ما طولت هواي، يعني هي شغلها كلها ويا الثلاجة ويا الفريز. ايش قد ظلت؟ تقريبا ساعتين. ايه يعني هي انا اقول لكم ساعة شغلها كامل، بس يراد لكم واحد وياكم شوية قوي يعني يحرك، وساعة بالفريز، بس تطلع فد شيء والله العظيم شغل عدل عدل عدل، كلش كلش طيبة. واذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، ما عجبكم الفيديو كل شيء تخلون. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. تحياتنا لقائد الفريق امي الحجية، انا ابن محمود من استراليا، وفي امان الله. السلام عليكم. مع السلامة.